عليكم. انا الصباح من الصباح مع 6 كنسمع في الباب كيتخبط على باه بجهدو، كنسمع ثاني كيتخبط، كنقول شنو، جيت غادي نشوف نحل نشوف شنو، عاد ما عرفت راسي باش تبليت. انا نصحاب على الترياب، ما عرفت راسي باش تبليت، القوة ما عرفتش كيفاش تد سميتو. انا ولدي بريء الله يرضي عليه، ما كيجمع مع حد، كيمشي لخدمته وكيجي، ما كيعدو حتى شي حاجه، ما خرجوا حتى شي حاجه. انا كنطلب من داك سميتو السلطة وهاد الحموشي يشوف من حال ولدي، راه ما داير حتى شي حاجه، ومن حقه يدير التحقيق مع ولدي، ونطلب الله سبحانه يوقف معاه ويطلق سراحه يا ربي. لا الله يرضي عليه، ما مع ما حتى حاجه، ما دريوش، ما كيدوي ما والو، كيدخل حاضر راسو يخرج حاضر، دريوش ربي. ما nerveux، ما كيتعصب، ما حتى شي حاجه، ما كيهنينا ما كيدنينا خدمته الدار كيجي ينعس. ما فهمتش هاد الشيء، الفاجعة تا ولات. هو معروف هنا؟ معروف، كل شيء بقى فيهم، كل شيء دوا عليه، كل شيء كيقول لك الله عمرها دار. انا وليداتي ربيتهم تربيه حسنه، تمحنت عليهم، تمرت عليهم، كبرتهم في واحد التربية لا اله الا الله محمد رسول الله. انا من صغرهم وانا كنقول لهم ما تضاربوا، ما تجمعوا مع اللي سميتو، ما عرفتش هادشي اللي وقع. الله يطلق سراح وليدي، وراه ما ولدي راه بريء، راه ما دير حتى شي حاجة، باقي ما يلاه قلت شي 30 عام، يلاه ناوي نجوجو. هادشي اللي كيقول لي راه باقي الوقت، راه خاصني تندير، راه باقي ما يلاه نويت غادي نجوجو. لقاو على تليفون واحد خاسر وتليفون ديالو وكاتم noir وصافي، هادشي اللي كاين. الحموشي يتبع الحق لولدي، وهادشي اللي حطوا عليه كذوب خاصهم يتعاقبوا، ماشي بنادم يصور في التليفون ويلوح. انا كنطالب يتعاقبوا، ماشي مخزن من السلطة مرحبا، باش كلشي كان يصور وكان يلوح، ماشي كلشي كان يصور. انا كيقولوا حتى تأويلات ولا شي حاجة. شنو؟ كيقولوا مثلا هذا السيد راه فاعل وتارك، يعني بعض الناس. لا لا، بعض الناس كيبقى فيهم، كلشي بقاو فيه. ما قالك من صغرو هو كيبيع في ال dessert، دابا كيدير الخبز، الله يرضي عليه. انا بغيت رضاتي توقف معاه، ما كاين حتى شي مشكل في ولدي. دري واش ربي زعما ما كيعطب، راه زعما لا اله الا الله محمد رسول الله، راه هادشي اللي كاين. راه ولدي تصدمت فيه، بقى فيا بزاف، ما فهمت حتى حاجة، ما فهمت. وانا كيقولوا لي راه ولدك جارو شي حد، راه ما عرفت، ما فهمتش. وراه حسو راه باه كان غيموت، راه باه عرفتي شنو جا، راه سخف. انا ما فهمت والو. انا من الباب هكاك ما علمونا ما حتى حاجة، كنسمعوا في الباب كيتخبط وكيدفع مع 6 ديال الصباح. يلا صليت الفجر، هو مسكين تكي غادي يصلي، غادي نوض تا هو يصلي، يلا رضيت حسي هو بهكا تصدمت. غادي نمشي لخدمتي، غادي نمشي ندير ال ménage. هادشي انا صراحة انا ولادي تبعدبت عليهم وتمرت عليهم وربيتهم تربيه حسنه، لا بالحلال، وما عمرهم مشاو للحبس ولا ضاربوا ولا ضربوهم. كنقول لهم الله يرحم والدي، كندخل كندير الحق لولادي. وانا تفاجأت بهذا، ما شعيب راه بريء، راه ما دير حتى شي حاجة. شو شكون جرو الله يعلم. ما انا ولدي انا نحلف عليه، ولا كانت شي حاجة انا يعني كيدور غير حداكم، ما كيبعدش. ما كيبعد ما حتى حاجة، سولو كلشي، لا السلطة ولا كلشي، راه ما كيمشي حتى البلاصة، ما كيسافر ما حتى حاجة حدايا. لا لا ما عمرتش بعد ما ولا مشغول بالخبز ما بقاش يجي. هادشي اللي كاين. لا لا ما كاينش اللي كيجي عندنا هنا للدار، لا.